يا مراحب يا مراحب يا مراحب. الشهداء طالعين لزنيقه العرايس كيما مسجد كتشاوه كيما العادة à gauche، وانتم راكم لحقتوا للمحل رقم 20. هذا هو المحل. الاخيرة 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 يعني صحاب البوصه. يا جديد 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 جديد. شوفوا هذا مخدوم ماشي جديد double في cloche الواقع. ثاني. شوفوا الرشمه تاعو. نقرب لكم à peu près تشوفوا قماشو. 500000 500000 وكاع كلوش. هذا ماشي اللي دخل ب 750 الضربة الاولى. أيوة. هذا هو 350. 350. انا شتيها 350 350. دقيقة قعد هكاك. قماش مغربي. ها les grandes tailles، شوف هم لباسي. جديد هذا لباس 4 XL 5 XL 6 XL. في هذا ال cinq لو في يدو شحال هكا؟ شحال هذا؟ 550. 550. 650. 650 تاع ال grande taille. على بالكم حق القماش ما فيه حتى زيادة. القماش على 550 هذا. شحال؟ 550 M من ال M حتى 3 XL، من 3 XL حتى ال هذا دوك 6 نوريكم XL، حتى 7 XL. في المانكان الحجر تاعو بزاف شابين، دوك نوريكم في المانكان. شوفوا هاوليك من البوس. هاوليك فيه الخدمة حتى لتحت. شوفوا هذه فتله. ايوه فتله. هذا قفطان تاع 650 دخل كامل les tailles، الاخر لباس حتى 6 XL. هذا فيه حتى 6. اي 6 XL. شحال دار هذا؟ هذا 650. شحال تعجبني الموضة تاع الفتله. فيه شوفوا خدمة spéciale. لا هذا وحده. شوفوا ها هذه في الرقيق، خدمته في الرقيق. هذا شحال؟ هذا اللهم صل على سيدنا محمد 650. 650. اب خالد شوفوا هذا تاني كيف كيف يا. ايوه شوفوا فيه غير les couleurs شابين، ال jaune. شوفوا ال jaune تاعو. هضرت معاهم في الفيسبوك وعطيتهم ال numéro تاعي وفهمت معاهم اللي جاو اليوم داو ال numéro من البلاكه. C'est bon. هذا تاني. شوفوا هاوليك double cloche مخدوم حتى لتحت. هذا شحال محمود؟ هذا اللهم صل على النبي 550. 550. شوف 550 وكيف كيف الكلوش كان يدير 750. هذا كان 750 راهو 550. Les couleurs تاعو. شوف شوفوا les couleurs. نبدا. شوفوا الله يبارك. فيغ هذه باش تبان. عندنا موديل واحد اخر، هذا راهو prix solde ياك. مدام مرحبا. السلام عليكم نور. مدام لاباس بخيركم؟ لاباس صحة لاباس مدام. هاو نور، هذا نور لك مدام تاع محلات نور على نور. شوفي دوكا اليوم درنا لهم هذا العرض الجديد هذا 450. 450 كان 550 هذا مدام، درنا ب 450. رايح لا شغل satiné راهي قماشو شباب. لا قماشو شباب، قماشو شباب بزاف شباب قماشو. هاولك مدام كاين هاهم لك كاع les couleurs يختلفوا في الخدمة تاع العقاش هنايا. شوفوا هذه شغل حجره هنا. ها حتى من يلبسوا؟ لبسوا من L حتى double XL مدام ولباسينا حتى double XL بزاف شابين. لا وعندنا تاع 200000 شابين. عندنا هاولك تاع كاع 200000، هاولك 200000 ديما احنا. هكا 200 ياك محمود؟ شوف هذه 200 هكا 200. دوكا نبداو نورو لهم ما هنا تاع 150. شوف دير عن صوت. هذا. شوف وري اللي حصل 150. هاي هاي différence. Voilà واش راني نقول لك، علاش قلت لك عيب عليك. Voilà. ننسى ما ننساش. Parce que قلت لك وراو لي كنت تصولديه 150، انا شفت لي عنده يدو ساتان. هاي. Voilà صافي bon باش ما يتلفوش. ما يتلفوش. كاين فرق بين هذا جيلاتين. D'accord. من 250 انا اللي هبط غلطت 200. فهمت. ايوا. تسمى علاش راني نقول لك من 250 هبط 200. Voilà. طرزه. الطرزه 150. 150 d'accord. صولدها 150 تاع la gélatine راهي 200. ها راهي 200 وهذيك وحدها تاع 350 محمود. وراهي هذه الاولى. الاولى هذه. الاولى. الاولى 350. 350. الاولى الفرق هذه خدمة حتى لتحت واقع. ايوا. نعم. هذيك حتى لتحت. شوفوا باش تشوفوا الفرق. واش راح تورينا؟ تاع 150. تاع 150. L'affaire زيدها ونعاودها l'affaire. هاي شوف بدايتها مسك 150 زيد. شوفوا ما شاء الله هادو 150 بها بلا ceinture تاع على حساب اليدين. بكلش على حساب اليد. خالاتي عماتي هذه ليكم، لكل وحده تقول لي، كل وحده خالتي ولا عمتي. 150 دوكا يولوا خالاتك وعماتك. كامل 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 خالاتي وعماتي على بالهم، على بالهم. اي client تدخل لي تقول لي الاخر دخلت على بالها direct خالتي ولا عمتي هي بالنسبة لي. هاي لك حزامها ال vert، هاي لك ال saumon. شفتي نعيمه يوتيوبر؟ ايه هاي خرجت هنا بصح تسقسيني بيناتنا. شوفوا ما شاء الله. هاي لك 150. عباكم شحال كانت سومتها؟ من 250 دوكا راهي 150. 150. اخوها 150 برك. اخو محمود 150. صوروا اخوك محمود. صوري 150. مسكين وحاب يدخل القى نعيمه اليوتيوب. 150. الله يبارك. خو محمود الصغير يديها لك محمود. محمود احمد. احمد ومحمود. والله غير يديها لك يا محمود. شوفوا هاي 150. 150. 150 الف. مازال motif هذا motif. ايه هذا motif. شوفيها. شوفوا. شوفوا الله يبارك. كل وحده ويختلفوا فيها اللهم صل على سيدنا محمد خمس رسمات، خمس رسمات مخدومة بالصدر. برك capture d'écran. Capture. عندكم عفسه وحده اللي تشفاو عليها واللي ما تنساوهاش، هو قماش تاع اليدين. هذا فهمتوني؟ جاي كاع في ال marron هكا. ماشي في ال marron، كل وحده cassée، cassée في اللوطه تاعها. Cassée على حساب الصدر تاعها ولا؟ اي والله حسب الصدر. شوفوا شوف هادو كاع تاع 150 ياك محمود؟ كامل 150. 150 برك. 150 فتي جبه طلعي تاع اصحاب فرنسا اللي راح مطالعين، جبتي جبه ترفدي 10 حبات تروحي تعطيها كل وحده صاحبتك منا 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 اللي عايشين في لندن يستناوها في l'aéroport. اي والله اللي عايشين في لندن خالتها عمتها direct ديتي لها بهجتي الفرحة ولميتي الفاميليا. ما يجيبون كلش شرفتوني والله. المحل اقول لك لمي العيلة ولمي الفاميليا تحت امرك معي. هادي واش يقولوا هنا؟ هذا قماشها biseau biseau ياك؟ Biseau biseau. شوف هذه شحال le prix تاعها؟ هذه 550. شوفوا هذه فيها les couleurs، فيها les couleurs، اللي فيها les couleurs وفيها les tailles. وراهي مستالي هذه محمود؟ Les tailles هاي هي هاني شفتها. عندنا هذه هادو هنا 650، هذه 650 650. هذا ثاني فيه les tailles وفيه les. شحال درتو لها محمود؟ هذه 400. 400. شوفوا هذه روحي 400. شوفوا هذه ثاني فيهم les couleurs ياك؟ ثاني من les tailles؟ فيهم M، L، XL، double XL، 3 XL، 4 XL. و les couleurs فيهم ال clair. فيهم ال clair. voilà، هذه 400,000. هذا prix solde. هذا solde parce que كانت سومتها 550 ولا 400. 400,000. هاي مخدومة من الفوق للتحت مشارجه. هذه 550. 550. شوف بعد هكا 450. هذه 350. هاي قول لهم الصحة. 350. 350. 350 هذه. هيا déclaré 350. وهذه هنايا غوب راكم شوفوا اللي من الفوق جاية في الدان ولتحت بروكار. ها هكا brocart. voilà هذه 650. هذا 650 Galaxy. خليها نحيها. هذا 650. شوفوا ال vert. شوفوا مخدومة من قدام من اللور. بروكار لتحت. ايوه بروكار كامل من تحت. شوفي حتى ظهره. فهمت؟ شوف مخدوم même الظهر تاعها مخدومة. حاسبه رايك في المول. شوفوا هذه هنا، هذه combinaison جاية plissée من تحتها فيها plusieurs couleurs. شوف combinaison 400. هذه البرير دوكا راح نقول اللي راح تلونسيه دركا. ايوا عطيته لكم. هذه شفناها في فيديو من قبل، شحال كنا دايرين لها؟ 650. 650. دركا في هاد la vidéo راهي 450. عطيني 400 ماشي 450. 400 ربع. انت تزودي وانا ننقص صح؟ اسمع الفايدة تاعي. 400,000. 400,000. 400. شوفوا هاي لك، هاي لك 400,000. هذه شوفوا محال تشوفوها واقفة هكا وحدها في ال centre تعجبكم. هكا لازم تشوفوها ملبوسه، لازم تشوفوها ملبوسه. اللبسه تاعها الله يبارك. شوف دورك. شوف دورك. عطيني les couleurs. les couleurs دوك نوريهم. la couleur اللي كانت لابستها. ايوا هام ليك les couleurs claires. شوف ويدخلوا على الصفحة يلقاوها ب 400,000. هذه كاع راهي prix solde. ها هادو هما les couleurs حتى من les tailles. ايوا les tailles M، L، XL، double XL، 3 XL. 3 حتى ل 3 XL. حتى 3 XL كاينه. راني قلت لكم دوكا ال prix راهي 400,000. كنتي على بالك نعيمه اكثر وحده شحال كان ال prix تاعها؟ ايه 650. 650. دوكا 400. 400. حبيتي كثر لكل صبية ولكل قمر. كاين la quantité ولا limitée؟ كاين كمية محدودة ولا كاين؟ الكمية راهي 90 حبه. 90 حبه. مرحبا بك. 90 حبه جملة ولا détail. داك نايلي هذه la robe نايلي 1,800,000. هاوليك هذا شوفوا قماش وكاع يعني هي الخدمة تهضر على روحها. هادو هما الحاجة اللي غالية. هذه جديدة، هذه شاوي ثاني ياك 2,800. شوف هذه 2,800. هذه شحال؟ 2,800. وهادو شفناهم المرة اللي فاتت ملبوسين. شوف كاين تاع 1.5 مليون combinaison، كاين bon الروبا 1.5 مليون و combinaison 1,200,000. هذه حاجة جديدة جديد باش تشوفي. ايه من الخدمة تاعي هذه. حنا عندنا نقولوا باليطه كيما تاع اللي لبسوها العجايز تاع الكروشي تاع الصف، نقولوا باليطه. هذه cape، هذه cape. شوف يا خويا وحده محمود قالت لك تقولوا العرايس العرايس، وعلاه هنا ما عندناش الحق نلبسوا ولا؟ لا انتم مو عندكم حق، لا انتم كنا احنا كل وحده بتجي لعنا بتصير عروس. voilà حبيتي تشريها يا اختي لبسي. انا نقول لهم دائما اللي عنده كل يوم عيدو محمود. ايوه. مركبة يد. يد كلش باليد. خليه شوفي. Même القطيفه الخفيفة اللي ماشي جاية ثقيلة على الكتاف ولا، شوفوا هاي اللي مخدومة هكا باليد. باحسن قماش. وقطيفه هكا خفيفة. الاحسن قماش حطيته. وهذه كامل. محمود نحي لي القطعة. شوف. عليه كاب في سوريا اسمه كاب، كاب تاع لا même حنا نقولوا كاب. العراس. ايوه même حنا نقولوا كاب. عندنا واحد الموديل يشبه له هكا تاع الجاز يقولوا له باليطه. شوف شوفوا كش داير، شفتو كش يبان ما شاء الله. ومخدوم كامل مخدوم حبه حبه. شوفوا بالخيط الذهبي ولا العقاق شامل. أيوة. ما شاء الله. كاب تاع عرايس، تاع عرس، تاع عرس، تاع رايس، تاع كلش، تاع قادرة تلبسي اي حاجة تحطيها غير. أيوة. من الفوق surtout لا كان الفوقاني عريان ولا. شوفوا هاي لك تشوفوا كيفاش خدمة اليد. شحال دار المفيد؟ ما هضرناش كاع المفيد. شوفي هو هذا سعره شوية parce que تكلفة وماهوش تاع هاني شوف فيه ها تسمى مكلف معايا. هذا من جبتو دبي. دبي. شوفوا ما شاء الله. شحال؟ هذا 1,800,000. 1,800,000 الله يبارك. هذا جابوه من دبي. نهضر عليه بصح العفسة اللي جبتها من هيك تسمى لازم نهضر عليها. لازم تقول ال prix. هذه هي 1,800,000. الموديل هذا بزاف شباب وفي ال rose. شوفوا صدر فيه les couleurs، جاي cloche double cloche. شوفوا الله يبارك. ها هي عندها امتحان مخدوم هكا في اليد. هاي لك شوف ما ضلش لبكرة. Voilà شوفوا. Bon هو القفطان عنده ceinture spéciale اللي يحب بهديه. هديه راهي وحدها تتباع 80,000، اللي يديها مع القفطان 50,000. تسمى هديه la ceinture parce que عجبتني مع الجبب كي لبستها. الا شفتو في la vidéo الجبب كامل لبستهم، القفاطن كامل لبستهم بهاد la ceinture شابه. شوف هذه فيها plusieurs couleurs، دوك نشوفوا les couleurs تاعها. يعطيك الصحة. شوفوا هاوليك le modèle اللي كانت لابساته. فيه البوردو، فيه ال bleu، فيه ال vert، فيه ال rose، ال beige، هادو كامل les couleurs تاعو. هذا جابوه ensemble محمود، ensemble ensemble. شوفوا دوكا دخلت عفسه جديدة. هذا حاجة جديدة، حاجة جديدة. روحي على مدرسته وبعدين روحي على المدرسة. شوف هنا ensemble، l'ensemble كل واحد يحب تروح la fac، خرجه عفسه مع اصحاباتها مع الله خرج. فيه la veste طويلة مع البونطالون تاعها بزاف شباب. أيوة. هذا de taille standard ولا les tailles standard؟ Standard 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 ما يلبس ما مسونتو روحه 250. شباب قماش هو 250. اي 250 deux pièces، السروال ولا الفيستا طويلة حتى لتحت. شوف 250. هاي la veste تاعها فيها plusieurs couleurs، دوك نشوفوا les couleurs تاعها. Couleur الاولى شوف زيد، هذه الاولى، هذه الثانية. ايوا هذه هاي اللي مصوره هكا واقفة الثانية. على بالي بلي ماهيش باينة كيما لابستها. دوك نخلي لكم la photo جوز هكا قدامهم باش تشوفوها ملبوسه. هذه ال orange، هذه ال orange تاعها فيها في اللي غالب ليها فيها ال vert كيما راكم تشوفوا في l'aubergine. Plusieurs couleurs وشتو كيما تشوفوهم ملبوسين خيره. هاي لك هذه غالب فيها ال jaune 250. شوف مع السروال Deux pièces ماذا فيهم السروال وفيهم la liquette طويلة حتى لتحتها. مازال لابستها راه نحاتها. شوف هاوليك هذه اخر couleur. Voilà او فيها نفسها. ها قماشهم هايل 250. شوف قماشهم هايل. شوفوا les couleurs كامل اللي كاين plus اللي كانت لابستها المانكا 250. فيهم كمية ياك. هذا موديل جديد. شوف انا في la partie هذه تاع ال solde toujours نقول لكم كي تحبوا تشوفوا كاش الكوانه تاع ال solde عندنا c'est bon. يعطيك الصحة تعيشي. عندنا هاد le côté وعندنا من هنا تاع 250. شوفوا عندنا هنا 350 اللي راهم solde. كيما كنتو تشوفوا هنا le solde راهو 150 وكاين تاع 180. voilà كاين تاع 150 وكاين تاع 180، ومن هنا اللي راهم حاطين تاع 250. دوك نوريهم لكم، هادوما كامل 350. شوفوا هنايا هادو هنايا الكوانه اللي راهم حاطين فيها تاني les prix تاع ال solde، هادوما راهم دايرين لهم 250. هادوما هنا 250. شوفوا هذه اللي كانت 450 راهي 250. دوك نزيد نوري لكم الجبب تاع الكروشي. شوفوا ما شاء الله هادوما كامل 250. الجبب تاع ال crochet toujours حاضرين، les couleurs يختلفوا هنايا في الاخر في الرقبة تاعهم. هنايا هاملك كل واحد يختلف على الاخر في الخدمة وكلش. هادو محمود كل واحد وسمتو ولا كامل كيف كيف؟ كامل شحال؟ 450 كامل 450. شوفوا le blanc كيفاش مخدوم وكيفاش صدرو، كاين كل واحد يختلف ال col. هادو كامل اللي مخلطين اللي مخدومين عقاش وكروشي. شحال عاود تذكرني ال prix؟ 450. 450. voilà.